الله بالخير جميعا. تقبل الله طاعتكم وصالح أعمالكم. اليوم إن شاء الله عندنا مراجعة لهالماكينة، ماكينة لامرزوكو ليفا. طبعا ماكينة غريبة زي ما انتم شايفين، وتأخرنا جدا في مراجعتها، ولكن إن شاء الله أن يعني تكون المراجعة تليق بهالتأخر. الماكينة زي ما انتم شايفين ماكينة تستخدم تقنية الذراع. هذه التقنية هي قديمة جديدة. هذه التقنية ترجع إلى عام 1947 لما اخترع تقنية الذراع، وإن كان ليس المخترع بشكل أساسي، ولكن ساهم في الاختراع يعني واحد اسمه أرتشيلي جاجيا. فتقنية الذراع هي تقنية قديمة، ولكن الشركة سوت عليها تطويرات كثيرة وبراءات اختراع كثيرة إن شاء الله بنستعرضها مع بعض. برضو من الأشياء الجميلة الشاشة. طبعا الماكينة حجمها جدا ضخم، يعني وزنها وهي فاضية ما فيها موية تقريبا 68 كيلو، لذلك من المكاين الكبيرة جدا. طيب وش فكرة الذراع بشكل عام؟ وإن اختلفت المكاين إلا أنه الفكرة واحدة. الفكرة أنه الاستخلاص يكون بشكل يدوي باستخدام الذراع هذا جانب. الجانب الثاني أنه الضغط فيها يتكون من خلال سبرينج. طبعا الماكينة هذه فيها شوية اختلافات، ولكن السبرينج سبرينج كبير موجود هنا. السبرينج هذا هو اللي يضغط الموية على الاسبريسو الموجود هنا، أو على كيكة الاسبريسو الموجودة في البورتا فلتر. الضغط اللي تكون الماكينة هذه هو ضغط تنازلي، مو ضغط تصاعدي ولا ضغط ثابت، لا هو ضغط تنازلي. يعني عندنا مرحلة ترطيب، بعدين صعود، ثم تنازل إلى نهاية الاستخلاص. برضو من خصائص مكان الليفر ما تقدر تفصل الاستخلاص، لا الاستخلاص يستمر إلين الموية اللي في الشامبر هنا تفضى، فلذلك تلقى أنك تسحب. بالنسبة للمواصفات الفنية للماكينة، الماكينة دبل بويلر سخانين، وهذا شيء جديد في مكائن الليفر. سخان التبخير حجمه 3.5 لتر، سخان القهوة حجمه 1.3 لتر. الماكينة طبعا فيها 3 BID، 2 منهم للكوفي بويلر وواحد للستيم بويلر. الماكينة فيها 5 بوردات تتحكم في الماكينة وتدير الماكينة. التبخير زي ما انتم شايفين عن طريق الذراع هذا. طبعا تبخير قوي جدا. فيها شاشة زي ما انتم شايفين. الشاشة هذه نتحكم فيها من الماوس هذا. فيها لايف بروفايلنج، تعطيك البروفايل بشكل فعلي أثناء الاستخلاص، بنشوف إن شاء الله بعد شوي. فيها مضخة روتاري بامب داخلية، وفيها كذلك خزان داخلي هنا لو بغيت تستخدمه. تتصرف طبعا وتتشبك دايركت. طيب بحاول أشرح لكم بشكل ورقي كيف يكون الاستخلاص في مكاين الذراع. إذا افترضنا أن هذا الجراف يرسم لك الضغط وهنا الوقت. طيب إذا سحبت الذراع إلى أسفل فغالبا تبدأ من ضغط منخفض وضغط ثابت اللي هو تقريبا 3 بار. طبعا فيها الماكينة في لامرزوكو ليفا تقدر تتحكم في البداية، ممكن تخليها من 2 بار، ممكن تخليها من 1 بار. 3 بار طول ما أنت منزل الذراع إلى تحت، ولنفرض أنه لمدة 10 ثواني. أول ما تفلت الذراع راح يبدأ الضغط يقفز بشكل رأسي، يوصل إلى 9 بار. وهذه الماكينة تقدر أنت تتحكم، برضو هذه الإضافة الجديدة في الماكينة هذه، أنك أنت تقدر تتحكم في الماكسيموم برشر. تقدر تخلي 9، تقدر تخلي 8، تقدر تخلي 12 اللي ودك. بعد كذا راح يكون في نزول. بعد كذا قلنا راح يصير فيه عملية تنازل. طبعا الضغط اللي هنا هو عملية ضغط السبرينج على كيكة الاسبريسو، على البورتا فلتر. فكل ما نمشي في الوقت كل ما الضغط هذا كيكة الاسبريسو تفقد مقاومة، تكون مقاومتها أضعف وأضعف وأضعف، وبالتالي يصير عندنا استخلاص تنازلي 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 إلى نهاية الاستخلاص. فهذه الفكرة فكرة الاستخلاص التنازلي ميزته هو تقليل المرارة. كذلك أن المفروض أن يكون الشت سويت، يعني حالي بشكل أكبر. هذا الافتراض طبعا أنه النوع هذا من الاستخلاص يكون الحلاوة فيه أكثر والمرارة فيه أقل.
طيب هذه شاشة الماكينة زي ما انتم شايفين، يوضح لك هنا حرارة التبخير وحرارة الكوفي بويلر، وهنا يعطيك البري انفيوجن. طالما انت منزل الذراع، لو الان نزلت الذراع راح يبدأ يحسب البري انفيوجن. لما افلته ويكون فيه مقاومة، لما يكون في قهوة هنا راح يبدأ يحسب ضغط البار، لكن بما انه البورتافلتر فاضي عندي فمعطيك صفر. طيب نشوف بشكل عام وش اللي عندنا من الخيارات. في عندنا الباور اوبشن، تقدر تدخل الماكينه في الايكو مود، مجرد انك تضغط كذا الماكينه راح تلاحظون انها تبدا تفصل الكوفي بويلر عن التسخين. الستيم بويلر راح يبقى ساخن. اذا تبي تشغلها مره ثانيه تضغط كذا مره ثانيه وتشتغل الماكينه من جديد. الخيار الثاني اللي هو انك تقدر تطفي الماكينه من هنا، هذا في خيارات الاوبشن. طيب هنا الماشين سيتنجز نقدر، طيب من خلال السيتنج للماكينه نقدر نتحكم في التي وونت، كم حجم المويه او كم الوقت. لو دخلنا كذا نشوف انه بالتايم نقدر نخليه بشكل مستمر، انا افصله او لا، اللي هو التي وونت ذراع المويه. واقدر اخليه بالوقت، واقدر اقترح عليه مثلا انه يفتح 15 ثانيه وبعدين يرجع يفصل. واذا ضغطت عليه ضغطه مطوله يعطيني مثلا وقت اطول. ففيه الزر حق المويه فيه خيارين. ممكن برضو اخليه بالدوز بالحجم، يعني في عده خيارات. كذلك الكوفي بويلر من هنا اقدر اسوي له ديسيبل، اقدر اطفي الكوفي بويلر، اقدر اتحكم في الحراره. لاحظ عندك الكرنت والتارجت، الان حرارته 88 ونص وهو يبيه 88. طبعا اقدر اغير الحراره زي ما ابي بالشكل هذا، اخليها مثلا 90. طيب من هنا نقدر نتحكم في الاضاءه، من هنا نقدر نسوي ريست والى اخره. طبعا في خيارات اكثر ندخلها، لكن فيها باسورد وانا ما ودي ادخل الناس لها، لانها يعني خيارات معقده شوي وفيها فانكشن كثيره. لكن باختصار هو نطفي الماكينه وندخل الخيارات، نعلق على الزر هذا راح يطلب منا باسورد، راح نعطيه باسورد اللي هو هذا الباسورد 3090، وراح يدخلك على التكنيكال للماكينه. ومن هنا عندك خيارات كثيره جدا تقدر تتحكم فيها في الماكينه، خيارات كثيره جدا. تقدر تطفي البمب، تقدر تستخدم الماكينه بمضخه وبدون مضخه، تقدر تتحكم في الستيم، تقدر تتحكم في اشياء كثيره في الباراميترز بشكل كامل للماكينه زي ما انتم شايفين. شوفوا هذا مثلا، هذا الباراميترز المفروض ما احد يلعب فيه. الان الذراع ابى اقرب لكم الكاميرا تشوفون السبرينج اللي هو هذا السبرينج. شوفوا شكله لما نجي نستخلص. لما الان بسحب الذراع على تحت، لاحظ كيف لما افلت الذراع الضغط راح يتكون من خلال السبرينج اللي هنا. طيب السبرينج هذا اقدر اتحكم في مقاومته في الماكسيموم بار حقه من خلال الصامولة اللي هنا. في ورا هنا صامولة اقدر اخليه يوصل الى 9 بار الى 12 بار من خلال الصامولة اللي هنا. وهذه براءة اختراع جديدة لمرزوكو، اللي هو اني اقدر اتحكم في مقاومة السبرينج اللي هنا. برضو من الاشياء اللي اضافوها واللي تعتبر براءة اختراع اللي هو الاسنان هذه. لاحظ معي اقدر اتحكم من خلال هالكلتش، اقدر فكرة الاسنان هذه. هذا السن تقريبا في 36 ملي مويه، هذا السن اكبر في 42، هذا في 60، هذا فيه 70، هذا فيه 90 وهكذا. فكل سن من الاسنان هذه فيه كمية مويه تعبي الشامبر اللي هنا، شامبر المويه. فلما ابي اصغر شيء غالبا الاستخلاص انه يبدا من هنا. غالبا اغلب الناس يعني ما راح يستخدم كميات كبيره، فتستخدم السنه هذه. تقدر تستخدم من هنا، تقدر تستخدم من هنا. طبعا هذا الكلتش اللي هو اليدوي هذا اللي تقفل به على السنه. لاحظ معي، شوف
هذه محاولة منهم، لأنه زي ما قلنا مكائن الليفر ما في. طبعا هي محاولة منهم أنهم يخلون الماكينة مش فوليومتريك، ولكن قدر الإمكان ما يكون في هدر كبير في الاستخلاص، لأن مكائن الليفر القديمة كان الشت اللي طلعه شت كبير. فأنت مثلا إذا كان الشت حقك 30 ملي فأنت بتسحب الكوب، ولكن الماكينة تبقى تستخلص إلين ما يتفضى الشامبر اللي هنا اللي معبى موية. هذه يعني محاولة منهم في أنهم يخلون الماكينة أشبه بالفوليومتريك، وأنك تقدر تتحكم فيها من خلال الأسنان اللي هنا في الكلتش هذا. طيب بنسوي إن شاء الله شت من هالجميلة تيكو بيبي. هذه قهوة كولومبية جميلة جدا ومجففة. تشوفون شكل وطريقة الاستخلاص. شوف الآن الذراع، هذه المرحلة هي مرحلة الترطيب أو البري انفيوجن. لما أفلت كذا يبدأ الاستخلاص الطبيعي. الآن الاستخلاص كان عندنا ترطيب 14 ثانية، والآن لاحظ الاستخلاص بشكل تنازلي. طبعا أحد خصائص مكاين الليفر أن الكيكة تكون جافة جدا في نهاية الاستخلاص. شوف شلون. حار. بالنسبة للستيمر طبعا هو ديول وول ستيم، بمعنى أنه معزول عزل دبل وال. الستيل هذا مدبل، فعادي تقدر تبخر عليه وبدون ما يسخن معك ابدا، ما في اشكاليه. طبعا الستيمر قوي جدا جدا جدا، 4 فتحات. الجميل هنا انه التبخير بالذراع هذا يستخدم صمام اسمه البونشوميتر سالينويد فالف. فكرته انه عمليه فتح الصمام هي باستخدام صمام كهربائي او صمام الكتروني. فوش الميزه فيها الصمام؟ انه انت تقدر تتحكم في قوه الستيمر. فالان شوف، الان مفتوح ولكن قوه ضعيفه جدا. لما ازيد فانت عندك تحكم في قوه التبخير. طبعا التبخير جدا قوي. بسوي شت ثاني عشان تشوفون شكل الاستخلاص من هنا. شوف لما انزل الان انا في مرحله البري انفيوجن او الترطيب. بس خلوني اوزن الكوب. لاحظ عندك العداد تقريبا 2.9 3 بار. اول ما ارفع الذراع لاحظ على طول الاستجابه طلع الين 9 بار، وبعدين راح يبدا بشكل تنازلي. اخيرا الماكينه زي ما انتم شايفين فيها من على الجنب من هنا جيج. الجيج هذا يقرا لك ضغط المضخه لما تشتغل. طبعا يفضل انه يكون 3 بار. تقدر تضبط المضخه موجوده هنا، تتحكم فيها من تحت الماكينه بسكروب. تضبط على 3 بار كاقصى حد. ممكن تخليه اقل لكن مش اكثر من 3 بار. هذا اللي يتحكم لك في الترطيب لما يكون الذراع منزل على تحت. فالتحكم عندك من هنا من الجيج هذا. هذا كل شيء عندنا تقريبا عن الماكينة. اللي عنده سؤال أو استفسار
نجاوب إن شاء الله بكل سرور.